الناس مازال عندها ال moral، هذا هو الصح، هذا هو الصح. C'est pour ça نحبوا يعيوا الناس، نحبوا يعيوا ويعطيكم الصحة كاع واش درتو. Faut peut-être allumer pour voir. يعطيكم الصحة. شحال يدور؟ Dommage que كيفاش يديروا، يحبوا يزربوا قالوا لي parce que اليوم ما يشاركوا جماعة تاع التصعيد. انت جابوك بكري، جابوك بكري باش جابوك بكري باش تخرج بكري باش ماشي طاري، خرجوا بكري، داروها الياس. Live avant. داروها الياس، داروها الياس البارح، خرجوا بكري وانا اليوم كيف. باش ما ينطبش الغاشي شوية على عايشين مرعوبين. كلش. هما جابوكش بكري. Ils sont vicieux في كلش. Non، ما تجيش بكري، جابوني. اه جيت بكري، ماشي هو هذاك تاع 9 ونص قلت له. جابوني بكري و y avait du monde، كان الغاشي شويه، كيف ما جيتش انا الاول. المهم يديروا كلش باش يذوبوا الامور، زعما ما كانش، ما تبان لا معتقل سياسي، يخلطوك مع يخلطوا المعتقلين تاع مع معتقلي الراي، mais en même temps c'est bien parce que من بعد كي تلاقى مع les droits communs راك تكسر معاهم. تعديهم، تعديهم. Bien sûr، هما يحبوا زعما يطيحوا ال moral الناس، يحطوهم في dans des situations في مناخ هكذا نوعا ما اجرامي contre guillemets، ومن بعد بالعكس، بعد الناس نحن بالعقل. Voilà. الناحية هذه كاع. L'ambiance تاع الحبس، l'ambiance مازالها ambiance تاع واحد حاب يربح. هذه l'ambiance تاع الحبس. انا راني خارج vraiment فائض قيمه. الحمد لله. فائض قيمه، ماشي تاع الاستغلال بصح. تاع ال moral، تاع الفرفره، تاع الفرفره هذا الاسم. وكانوا يجيونا، oui، الاخبارات يجيونا les avocats، روح مسعوده كانت تخدم ما شاء الله، وكنا متابعين على كاع واش صار برا والنشره تاعهم، النشره تاعهم نشوفوا. C'est important تشوف النشرة تاعهم، تشوف l'état d'esprit، تشوف même y compris les interventions يشدون، même la forme باك تعطيك صوره على انا برا. على واش كاين برا، ما بين كي دير تحسنها، ما باليش علاش كي تكون في الحبس تحسنها اكثر. C'est une provocation، تحس بلي c'est une provocation كي intervenir تبون يكون شوية هكذا كذا وكذا، ماشي حاكم دماغه، وما بين يلعبها زعما sûr de lui، تحس بلي راه le rapport de force على الاقل momentanément installé لصالحهم هما. Voilà، سمعت انا تاع الاخر اسمه اللي حاكم السيناء. جيل 93. قال لك انا زدت في 54، قلت له انت مت في 62. قال لك نزلت في 54، مات في 62. Voilà، et le combat continue، ما عندناش خيار واحد اخر، sinon يقعدوا الحباس هكذا، impossible. انا قلت باللي 2022 هذايا راح يكون مفصلي، مفصلي 2022 هذا. ان شاء الله. بالعكس، كي في هذا le moment اللي لازم واحد ي garder. نعطوك الماء، واش نعطوك؟ jus، الماء. الاعلام يعني. كمال. الاعلام يا موسى. الماء انت. يهضر يهضر، روحوا بالك عطش ماشي. اه normal، وانتم ça va؟ احكي لنا دوك. انت اللي تحكي لنا، انا كنت في الحبس يا Mais c'est important. احنا ثاني كنا في الحبس. نقول لك ما la grève تاع la faim تاع les détenus عاودت طلعت mobilisation، يعني même واش درتو نتوما في الحبس هنا كان عنده دور باش يعاود ي relancer، يعاودوا، parce que نتوما à la limite مديتونا درس نقول في النضال فهمت، parce que كنتوا داخل القمع مبادر ودرتوا مبادره، يعني دار نظر على لا طبعا، المعتقلين بصفة المفرد في صيغة الجماعه. Voilà. En plus ما تنساش بلي الناس اللي la grève la faim هناك، même le rapport de force يقلبوه لداخل، parce que les conditions de détention داخل catastrophe، يعني ما عندناش حباس باش نتفاهموا. Déjà الحبس هذيك تغلق هذيك الحبس. C'est barbare، اهانه للذات الانسانيه. لا لا، ما عندناش حباس. واهانه للحراش، انا pour moi اهانه للحراش. ويتعاملوا مع الناس ولا مثال. اهانه لبلديه الحراش. صحاب droits communs تما شغل ماشي بنادم، يدخل تما باش يعاملوه ماشي كيما بنادم. تجيب من تما زايله تولي تهضر، زايله تولي تهضر vraiment. Voilà، الاحتكاك بالحبس انك يعطيك صوره على طبيعة النظام الحقيقية تاع صح، زيد تجربها في المناطق الظل كما يقولوا، مناطق الظل اللي هو يهضر عليهم، en vérité هو يخلق الظل بزاف، يخلق في الظل. Voilà، et روح، on n'a pas le choix maintenant. ما كاش خيار. اما نربحوا اما ننقرضوا، كاش حل واحد اخر. هذه هي، تربح ولا تنقرض، هذه هي. و surtout دوكا حبوا يشحموا، داروا دراهم، accumulaw مليح هكذايا. دوكاش كي جا وقت قطف الثمار. C'est pour ça راهم في الزيارة هذايا. L'autoritarisme هذا لا يزيد، ça veut dire هما حبوا يجوزوا لحاجة واحدة اخرى. حبوا يجوزوا واحدة اخرى. Une transition économique sans transition politique, c'est-à-dire une transition économique بالمطرق pour cristalliser وش ما كيما فيما قبل تحصد ثماره في الفترة هذه. C'est pour ça ماهمش راح يحبسوا، هما مش راح يحبسوا، احنا مش راح نحبسوا. Voilà, il faut mobiliser large large، التجنيد يكون واسع. الحرب خلصت وحرب جديدة بدات. اي bataille خلاص. ومازال نزيد نشوف. كان اليوم سيدي توقعنا ما يخرجش بكري، توقعنا يخرج شوية. وما طولكش ما داروها صباح بكري باش ما يكونوش كيما قال لك، باش الناس ما تجيش العشية بزاف. داير حنا كنا 20 شحال كنا 20 خافوا شغل درنا يتبعونا من طريق من الوقت. Même le choix des dates شارعوا كيف كيف في سيدي محمد. مازال ادارة امنية بحته بوليسيه. ماشي يعني اي صوره تاع تضامن تخوفهم، اي صوره تاع تضامن تخوفهم. Voilà, atomiser la société. اي صوره تاع تضامن يخدموا المستقبل ماشي اليوم. هو يكسر باش غدوه هناك ما كان والو، كان والو. صديق هو la seule الحاجة المنظمة الوحيدة هو il atomise كاع la société. الاشكال التضامن اللي ظهرت مع 2019، الحالة الجديدة اللي ظهرت الثورة هذه، الثورة القيميه في 2019 هذه، les Algériens فهمت حبوا يحكموا المصير تاعهم بيديهم. Il faut casser. C'est pour ça هما يخدموا هكذايا باش يبريباريو l'avenir. Les avocats. لا لا les avocats، تحية. الحساس تحرك. تحية تحية. مكسب تاع الحراك. Malgré كاع les pressions. مكسب تاع الحراك. Même procès كانوا حابين huis clos، خرجونا deux fois بالك من الصاله ماشي لا سمعت. داروا الياس داروا huis clos. خرجونا من الصاله شغل alerte على bombe. Parce que قعدت les procès هما اللي قعدوا يجندوا كيف التجنيد لازم يكسروه. داروا تاع Skype باش يغموا، y compris يغموا المعتقل اللي ما يقدرش يرافع بشكل. Surtout la connexion تاعهم تكوبا وما تسمعش. سيدي محمد كوبات. كوبات. لا اصلا كيديروا الانترنت باش تكوبا. قلب مريض تحطوه في لاصال. في شارع. دحماني كيف كيف محمد، مجاهد شفيق اللي malade، عمر يخرج عنده اعاقه ما يقدرش يريح في الحبس. شكون ثاني؟ ناصر مغني لا لا في البويره. صوني ضربو حلو له راسو في la grève، grève على الطعام. ناصر مغني لا داو البويره. داو البويره، داروا كي خطاب كي يحكموا عليك حكم نهائي يديروا لك يبدلوا لك transfert. داو البويره، داو البويره. هو ما يخرج في افريل. ها؟ يخرج في افريل. لا. في افريل. لا قريب وقت. Non، الناس كانت تداوس باش تجيب مكاسب داخل الحبس. في الاونة الاخيره، même يكون ما يكونش الناس، القاضي ولا ال procureur يحوز الناس داخل القاعه، ما يحبوش même يكونوا شهود عن المحاكمة تاعهم، même ما يكونوش وينطق اسم باسم الشعب ويمنع الشعب انه يكون حاضر في المحاكمه. المحاكمة تاعو dernièrement le 8 مارس حضرنا كاع المحاكمة من الصباح حتى العشيه. الحق انت قال لك خرجوا، قلنا علاه؟ قالوا كورونا. كيفاش من الصباح على نعمروا كاع كورونا؟ كورونا كي خرجوا الشعب في l'équipe nationale مع l'équipe nationale هذيك normal الانتخابات. او في باينة ما حضرناش par exemple، كنا برا كاع. على بالي نص شفتكم. ما خلاوناش. شفت كي جزت toute la journée ما خلاوناش. شفت كل غلط. شفتكم. و l'arbitre النص داخل وعلى بالهم تقول له كاين داخل، قالوا لنا صاله معمره، على بالنا بلي فارغه. On était en contact مع les الو. C'est des signes de faiblesse. يعصروا même les jeunes، الناس اللي في الحبس يعصروهم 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 باش كي يخرج يخرج. اه.